سلام les mamies، j'espère كامل تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جيتكم بواحد الوصفة بزاف سهلة وبنينه، وحنعطيكم تاني واحد الطريقة رائعة نعتمد عليها بزاف، يعني وراتها لي ماني الله يذكرها بالخير. l'essentiel البنات تبعوا la fin تاع la vidéo باش نوري لكم واحد الطريقة نديرها باش نحتفظ فيها بالسلق. voilà، كما راكم تشوفوا هنا البنات، تجيبوا 2.5 كيسان تاع فرينه، n'importe فرينه عندكم، سيم ولا اللي تعتمدوها ولا هذيك تاع ماما كيف كيف. انا هنا درت بسيم 2.5 كيسان. عندكم هنا 2 مغارف تاع زبده. voilà، وتبسوهم مليح، تبسوهم مليح هكا بيديكم باش هذيك الزبدة تدخل كامل في la farine. voilà، وتزيدوا قرصة ملح، قرصة ملح. وهنا كيما درت هنا حبه بيض وقرصه ملح. je pense que نسيتها، جاب لي ربي نسيت الملح وما على باليش. المهم نتوما ما تنساوش الملح. وهنا تقعدوا تزيدوا في الماء، في الماء، في الماء حتى تطم. فهمتوا؟ هنا راح نديرو la tourte تاع السلق. شفتوها عندي déjà في اليوتيوب وكامل عجبتكم. دوكا حنسيها هنا معكم في تيك توك. الوصفة هذه يعني والله غير ما شاء الله وتجي بزاف خفيفة هاد la tourte تاع السلق. voilà البنات، كيما راكم تشوفوا هنا نقعد نلم فيها بالفرينه بالماء غير بالعقل باش هنا ما تجيكمش طرية بزاف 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 ولا يغلبكم الماء. صافي، لازم ديروا غير بالعقل الماء. كيما راكم تشوفوا هنا البنات، صافي، فيها الفرينه، حبه بيض، الزبدة والملح. انا الملح ما نسيتو. l'essentiel كيما راكم تشوفوا هنا تغطيوها، تخلوها ت reposer في الفريجيدار. هنا كيما البنات راكم تشوفوا مسلتها هنايا مليح في ال papier cuisson باش ما تغلبنيش. وتجيبوا هذا ال moule تاعكم المثقوب، هذا يساعد ما شاء الله. voilà، تخرج لكم هكذا moule، ولا عندكم les moules صغار كانا la pâte تزيد تقعد تعمروهم في les moules صغار. انا جاتني في هذا ال moule، درتها في هذا ال moule. voilà البنات، هنا نديرها في الكوشة طيب. انا نديرها طيب demi-cuisson، ماشي زعما بزاف. ومن بعد نحيها باش نعمر فيها la farce اللي راح نديرها دوكا معاكم. هنا البنات كيما قلت لكم، هنا عندكم la farce normale، عندكم السلق، عندكم البصل، الثوم، les épices، عندكم كمون، شوية فلفل كحل. هذا ما كان واش ندير les épices. عندكم شوية poulet haché، حبيتو ديروا poulet haché ديروا، حبيتو ديروها بال thon ديروا، حبيتو ديروها بال viande hachée ديروا، كيما تحبوا. هنا درت الملح، كمون. البنات، انا l'astuce تاع السلق اللي حبيت نقولها لكم هي السلق ما يتواساش، السلق ما يتغلاش. انا شوفوا كيفاش ندير، انا نشلو مليح بالخل، نجوزو في la moulinette bien، نحيلو كاع هذاك الماء، نشفو في السلة، après نديرو في les sachets congélation خضر هكاك خضر باش يقعدوا les vitamines تاعو ويولي بنين. شوفوا البنات، يجي بنين، يجي ما شاء الله. شوفوا هكا دوكا نقعد نكسر فيه هكذا باش يذوب كامل. هنا كان عندي poulet haché كنت congelé تو، درتو la veille، كنت congelé تو، راني دوكا جبت décongelé تو درتو معاهم. voilà البنات، هنا خدمت sauce fromage normale كيما sauce fromage اللي تعرفوها كامل، موالفه نديرها في الفيديو ديالي. bon البنات، هنا نخلط كلش، نخلط كلش ومن بعد نجيب la tourte تاعي اللي كانت طابت demi-cuisson، ندير هذا الخليط لداخل ون râper ال fromage من الفوق، وهذا مكان. وخرجت ما شاء الله، ودوك تشوفوا الطراوه تاعها والبنه تاعها ما نحكي لكمش البنات. تقدروا تاكلوا بها الشوربه، تاكلوا بها حريره، كيما تحبوا. جات ما شاء الله بنينه بزاف، ونقول لكم سلام.